الشعبي تربيه، non تربيه شعبي. الشعبي قصيد، chansonnette، حوزي، ainsi de suite، كلام يربي خو. Donc c'est tout le monde qui écoute ça, c'est tout le monde qui يحب يسمع هذاك القول. C'est pas juste la musique، فيها قول شباب، فيها قول، فيها حكمه، فيه حنا انا je parle de moi toujours. على كل حال انا عندي ما رفدت فيه، donc شعبي impossible ما ينحل ما يزول. ويقولوا هاد القبر مسكين أمني بات يراعي الأحباب. مرحبا بكم، معكم الفنان طارق عياد. Je peux dire حنا c'est une famille artistique d'abord. عندي كيما يقولوا mon oncle يغني، عندي خويا يغني، الشيخ الله يرحمه يدوق. انا منين نط منين بديت نعرف هكذا الدنيا، poste cassette الشيخ بوجمعه، الهاشمي، عمرو الزاهي، الشيخ الحسناوي، كاع tout ce qui شعبي يسمع. حنا غربة مدارين بغربتنا. حنا غربة مدارين بغربتنا. اسمع، شعبي c'est ال populaire، c'est كيما تقول حي شعبي ولا ما كاينش اللي ما يشبعش الشعبي. حنا نضنا به، c'est un patrimoine نضنا به، donc ما كانش اللي ما يخدم ما يتزوج par exemple ما يديرش عرس ولا بالشعبي، هذه تقاليد. Donc c'est pour ça وناس دانا وناس كانت elle découvert par exemple. لو كان chanteur شعبي، نحب شعبي نغني شعبي، mais نسمع كذلك وسمو الراي، نسمع شرقي، نسمع l'oriental، نسمع هذا شيء الدادوق لازم واحد يكتشف، راك شايف؟ وما بالك كيما يقولوا ال patrimoine تاعنا، donc c'est tout à fait normal. يقول مرحبا بهي الكمال، تعرف سيدي رحال وانت يا جيتي لازم نولولك. دخلنا للدار كرمنا بالند، جبنا ليك الخير والسد اسم سكر لي. لا اله الا الله محمد رسول الله. حق ربي غير نقولها لك، ما حكيتهاش، jamais حكيتها في حياتي، و c'est la première fois نقولها devant la radio. والله والله والله، شوف صغير صغير هكذا نشفى à peu près 6 ans 7 ans، حق ربي نسمع شعبي في التلفزيون هكذا يجوز في التلفزيون، نروح sans ما je sais pas واش هذاك اللي جبدني لهذاك الشيء هكذا مع صحابي وكذا. صحابي هكذا ولي déjà يسمعوا شويه هكذا الراي à l'époque، الراب هكذايا ainsi de suite وكذا. انا لا لا والو، شعبي شعبي خو. والله ما ندمك، والله ما ندمك، دابا نرد قلبي او ليلى، دابا نرد قلبي او ليلى. شكون الشيخ جبالة ولا الشيخ جبالة ولاي عبد السلام؟ راك سمعت ديك القبيله ليلى هاشمي الله يرحمه، c'est bien que قروابي الله يرحمه، الله ان شاء الله امين يا ربي. في هذا سمو قروابي، je sais pas, c'est je pas t'expliquer. هاشمي belle voix، charisme، قصيد، chansonnette، حوزي، عروبي، في les riches dans كيما يقولوا في العمل تاعو، les riches عنده. ايه خويا جبدني خو belle voix. وها عليها يجري.